مشاهدين سيفن ستار، رجعنا معكم الآن في فقراتنا في صباحك يا بلادي، وفي عيد الأم وفي يوم الكرامة مستمرين معكم في تغطية هذا اليوم وفي استقبال ضيوفنا الكرام. واليوم نوصل إلى العميد المتقاعد منى حدادين، مدير دار الضيافة للمسنين. نقول لها صباح الخير. صباح الخير واهلا وسهلا فيكي، وكل عام وانت بألف خير. كل عام وانتم بخير، وكل ستات الوطن وام الشهداء بمناسبة عيد الأم وعيد معركة الكرامة نعتبره لأبناء الشهداء، بنعايد على كل الأمهات طبعا وعلى كل الستات، وبعايد على أمي. الله يخليلك، كل عام وهي بألف خير. ستي منى، بدي أسألك احكي لنا عن دار الضيافة للمسنين. دار الضيافة للمسنين هي أول دار انبنت بالأردن. نعم. بتستقبل المسنين الذين يحتاجون إلى الرعاية الاجتماعية والصحية. نعم. وإيواء لهؤلاء الأقل حظا. نعم. طبعا احنا بنستقبل من 120 ل 130 مسن. نعم. دار المسنين هي إيواء. نعم. وليست مستشفى، بس صحيح. نتعامل بهذه الدار كمستشفى مصغر. نعم. لأنه طبيعة احنا مرضانا منهم كبار السن بحاجة إلى عناية خاصة. نعم. بيتوفر عندنا عيادة. نعم. العيادة فيها 7 ممرضين، طبيب، في عندنا انتداب من وزارة الصحة. نعم. طبيب نفسي. نعم. طبيب عام. نعم. طبعا احنا بنوفر لهم العناية من اللي بحاجة إلى الغيار، من بحاجة إلى علاج معين، إعطاء الأدوية بشكل إعطاء الأدوية كاملة. نعم. على 3 ورديات بداوموا. عندي 70 موظف بشكل عام. من الموظفين منهم عمال رعاية. نعم. في عنا مشرفين، في عندي الإداريين من محاسب، من علم اجتماع، جميع الصنوف خلينا نعم. نعتبر متوفرين، وبداوموا عنا ب3 شفتات. نعم. أغلبهم. طبعا في برنامج للمسن. هلا في عنا البرنامج الصباحي، وهو أهم شيء اللي بنقوم فيه بالعناية، إعطاء العناية الصحية الكاملة للمسن. نعم. في من هدول المرضى ما بيتحركوا، موجودين على السرير كومبليت بيد ريدن. هدول المرضى بحاجة للعناية داخل الغرفة، من حمام، من غيار، كأنه في مستشفى، يعني نعم. ماخذ الحقوق على أكمل نعم. وجه. نعم. هلأ في عنا برنامج بعد الإفطار، طبعا لهم في برنامج بنزلهم على استراحة. بنقوم في الأجواء الترفيهية. نعم. بنعطيهم ألعابهم، الشطرنج مثلا، الألعاب الدومينو. تعرف الكبار السن لهم ألعاب مميزة. صحيح. في هوايات عندهم، كل واحد بيعطي هوايته، اللي نعم. بيغني، اللي عنده الاستغفار والتذكير. في عنا واحد صوته كثير حلو. نعم. في ستات كمان بيجتمعوا كعائلة. نعم. كعائلة بهذا المكان. نعم. تفضل. يعني ست منى تحدثتي انهم اقل حظا. اقل حظا. نعم. منهم العمر خلينا نعترف، منهم من ظلم، منهم من ابنائهم اساءوا لهم. نعم. وتخلوا عنهم. نعم. حاولوا هم يعملوا جو أسري في بيت المسنين، حاولوا يعملوا جو عائلي، جو مليء بالصداقة بالحب في هذا البيت. حتى طريقة تعاملهم مع بعض كثير، يعني إشي من الداخل بيعطيك إنه أنت كمان تكون معهم بهذا الجو الحنون. هدول الناس بحاجة إلى جو عائلي، جو أسري. هلا احنا بهاي الاجواء كما عودنا جلالة سيدنا الملك عبد الله على ان نكون دائما عائله واحده واسره واحده، واحنا بالبيت ماشيين بهذا النمط. جميل جدا. سؤالي الثاني، اولادهم بناتهم بزوروهم؟ هذا هو السؤال. والسبب الرئيسي انت كبيت المسنين، شو سبب وضع كبار السن في بيت المسنين او في هذا المرفق اللي دار الضيافة للمسنين أو غيرها من البيوت للمسنين؟ شو السبب الرئيسي لوجود هؤلاء الأشخاص؟ هلا في ستات، خلينا نحكي للجانب النسائي، في منهم من المطلقات. جميل.
في منهم اللي زوجها توفى، عندها نسوان أب، مرت أب يعني، في اللي متزوج عليها. في منهم عايشة مع مع مرت ابنها. احنا للاسف للاسف يعني ما تحملتها. يعني هذول المتواجدين هلا. طبعا في معاناة احنا بهذا الشهر لانه مناسبة عيد الام. كثير الستات بحالة نوع من الاكتئاب دخلوا. بس صدقا يعني بدي احكي عن شعبنا الاردني، شعب عاطفي، شعب عنده حب للعطاء والعمل الاجتماعي. شايف؟ فكل هذول في مبادرات من الجامعات، مبادرات أهل الخير، المتطوعين، المحسنين الداعمين. عن جد أنا يعني كثير بشكرهم. يعني هلأ أنا متواجدة هون والدار كأنه عرس وطني عنا. جميل. كل بدي أحكي لك من كل الجهات موجودة. يعني أنا جاية هنا حتى نخففوا عليهم، حتى يعتبروه إنه عيد لجميع الأمهات، للجميع، عيد أسرة. نعم. يعني تشوف كل واحد لما يدخلوا وين رايحة، يعني زعلوا إني كيف أنا طالعة، ليش ما أنا معاهم. جميل. تخيل مثلا من القصص اللي موجودة، في مسن بسألني ست منى بكرة الجمعة؟ بقول له ولا بقول روحي غاد. زعل ليش؟ لأنه بكرة الجمعة عطلة. يعني هلا بدي أعمل مبادرات من الجمعية، إنه يكون لنا مبادرات كموظفين، إنه مثلا يوم الجمعة نداوم كلنا، نحسسهم بيوم الجمعة إنه مش لازم إني أعطل زي يوم الأيام العادية، حتى أعطيهم الجو العائلي، الجو الأسري. مثلا في ست بدي أحكي قصص أنا كمان اللي بنعاني منها. امبارح واحنا اثناء الجوله، وحتى امبارح كان بزيارتنا وزير التنميه، كانت مفاجاه وانبسطنا كثير بجيته. فبسالوها للست ولا بقولوا لها تروحي عند اهلك؟ زعلت ولا بتقول لا هي امي. تخيل هي قديش عمرها هي، انا امها. شعري بالحنان والعطاء. ليش؟ لانه بنعطيهم هذول الناس بيفتقروا الجو العائلي، بيفتقروا الحنان. يعني هلا انا صرت اطلب من المدارس انهم يجوا يزوروا. عارف ليش المدارس هلا الاجيال، اجيال الكمبيوتر واجيال التكنولوجيا، نسوا انه في ام، نسوا في اب، في جد، في العلاقات. يحسوا بهاي الاجواء. طب هل هناك تقصير من اهالي نعم. الاهالي المسنين عندكم ما عم بيزوروا؟ ما عم بيزوروا. أنا عم مثلا بتغلب بحكي تليفونات مع ناس كثير إنه تعوا زوروا. يعني أنا في ستات ما يمكن مش واجبك أنت تحكي، لكن يمكن ضميرك ضميري الإنساني أو ضميري، وأنا من واجبي إني أخلي الأهل يتواصلوا مع بعض. من علاقتها مع المسنين صاروا يعني أحد أفراد أسرتها، بتزعل عليهم. صار عيلة. يعني أنا في البيت بكون بفكر إيش اليوم بدي أعمل لهم إشي، ايش بدي اعمل، اغير الروتين. تخيل لوين. يعني وانا في البيت بحكي يا الله. مثلا في عندي المسنين، المشكله عندي كلهم اغلبهم عندهم مرض السكري، بحبوا الحلو بحبوا الحلو، واذا ما في علبه حلاوه بيعمل لنا مشكله. ويمكن يكون هلا ماكل وجبه وكل شيء يتحلى. لا ما اكلت، جوعان. تخيل لوين. يعني في احنا مصاعب بنشوفها. صدقا انه مش كل ما يقال يصدق عن دور المسنين. ببذلوا جهد يعني كبير، جزاهم الله خير الموظفين صدقا. وعلما انا الي 3 شهور فقط بهاي البيت، بس هلا من 3 شهور صار عندي انتماء لهذا البيت، فكيف اللي مداوم 30 سنه. طيب جميل. يعني زي اليوم عيد الام، بزوروا الابناء اهاليهم؟ مش الكل. المضبوط. اليوم انا كل اللي عندي بالدار كلهم من اهل الخير. ما فيش من اهل لحد الان ما دخل واحد يقول بدي ازور امي او طيب. اختي. لحد الان حدث يعني انه ما بدي اخذ على حاله، يمكن حاله بتصير
بصير انه بيرجع الابن ياخذ لا أهله. بيجوا هم مش لا، إنه خلص. لا بيجي قطعياً. بيطلعها من لا، الدار. بيجي يطلعها من الدار، لأن بدي اياك ترجع عندي يا امي، او بدي اياك ترجع عندي يا ابوي. ممكن بصير عنده تأنيب، ما صارت ولا قليله؟ لحد الآن يعني وسألت هذا السؤال ما في. ما في. لحد الآن كلهم موجودين ومعتبرين كل واحد غرفته بيته بطريقة تزيين الغرفة. مثلا اليوم حاب أحط ورد، تلاقي بنأمن لهم الورد. حتى أنا لما حدا بيتصل تليفون بدنا نجيب حلويات قالب كيك، بحكي لهم عن جد يعني حرام قالب الكيك مثلا أقل شيء مبلغ وقدره. صحيح. ممكن أستفيد للدار وخدمة لهالمسنين بإشي معين يستفيد منه. مثلا في أنا عندي عيادة خلينا نحكي إنها طوارئ 24 ساعة، بس مش مزودة بالشكل الطبي اللي لازم تكون على أصوله. مثلا في نواقص عرفت، لأنه مستهلكات. في عندكم حالات عم بتدعي انك تاخذي هاي يعني الادويه وهذا الامور طبعا، فلازم عندكم تزويدات بشكل دائم. هلا احنا مع مين تواصلنا؟ مع المستشفيات وزاره الصحه. نعم. لانه الدار مسجله لدى وزاره التنميه. تمام. فاحنا في تواصل مع المستشفى البشير، بنحول الحالات لهم. نعم. في تعاون بيننا وبين الدفاع المدني. نعم. الدفاع المدني على طول يعني مباشرة، بس نحكي ألو ثواني بيكون عنا، بخلص بيلبوا ندائكم. بنلبي بدي اسالك النداء. ستي بالنسبه انت بتحكي لي انا عندي من اهل الخير والمبادرات. المبادرات دائما انا بحكي انه ثقافه التطوع عند الشباب زادت خلال هالكم سنه الاخيره. فبتحسي انه لما الشباب عم بيجوا على دور المسنين عم بيقوموا برعايه المسنين من عائلات اخرى، فبتحسي هذا بحفزهم انهم يدير بالهم على اهلهم، يدير بالهم على قيمه الام والاب، وما يضطروا. طبعا في ناس عندهم ظروف خاصه بتضطر انه تحط اهاليهم بالمراكز. مزبوط. ولكن انا بحكي اللي قادر انه يضل بالبيت، بتشوف هدول الشباب انه بصير عندهم حافز انه لا بخلي امي وابوي وجدي. أيوة. انه عندي بالبيت ما في داعي اوديه على مراكز المسنين. ستنا انا هلا ليش انا بشجع، حتى حكيت يمكن سبق انه بفضل هالطلاب يجوا يزوروا. ليش؟ فاتح الباب انا لهم. اليوم مثلا في عندي مدارس اطفال، في منهم بتطلعوا يعني انه تيتا زي كذا. هاي بتحفز الطالب يحط امه على كفوف الراحه. صحيح. لما يروح صحيح. يشعر اليوم بعيد الام، بركض عليها بقول لك كل عام وانت بخير. هلا يمكن اولادنا يمكن ينسوا انه في عيد ام. صح ولا لا؟ فعن جد يعني انا اول إشي بحب اني اشكر كل المبادرين اللي قاموا بالمبادرات خلال الفترة اللي أنا موجودة فيها. ودعوة الاستمرارية بالفعل. ويا ريت إنه بعد عيد الأم، مش بس لعيد الأم، يستمروا طول السنة، لأنه هلا هم شعروا بهاي الأجواء والفرحة والبسطة والمحبة عندنا. هلا تيجي فترة بصير ركود، هون بصير الخلل، إنه بدهم هلا بيأثر عليهم وعلى حالتهم النفسية. تقعدي معهم ستي بيحكوا لك إلك للفريق اللي طبعا أكيد عندهم شكوى في قلوبهم وعندهم حزن كمان. حزن. يعني في ست من الستات بحكي لها شو بتحكي لاولادك بعيد الام؟ ولا بتحكي لي الله يوفقهم والله يسامحني انا. تخيل لوين، الله يوفقكم، يعني الله يسامحني لاني هيك بحكي، اني يعني بشكي عليهم. بس الله يسامحني انا والله يوفقهم هم. تخيل شوف هاي يعني الدعوة. حتى به قلبي على ولدي وقلب ولدي على حجر. يعني فبالبر والوالدين إحساني. بدي أشكرك حبيبتي ستي على تواجدك معنا، وكل عام وأنت بألف خير، ووالدتك وكل اللي حواليك من الأمهات وأنت بألف خير وصحة وسلامة. كل عام وأنتم بخير. واحنا بدنا نقول أيضا لكل الموجودين في بيوت المسنين كل عام وأنتم بألف خير. وأيضا بنوجه رسالة للأبناء اللي تركوا أهاليهم في بيوت المسنين، تركوهم بعيدا عن بيت المسنين، ابتعدوا عنهم، أنه عودوا إلى الحنان، عودوا إلى المحبة، عودوا للذين ارتبط رضاهم برضا الله، عودوا إلى جنات الأرض، الأم والأب. فاصل صغير وراجعين.